خوتي واش عقلتوا على هذا عقلتوا عليه؟ نهار اللي جا كيقول اللهم زيدهم دمار، اللهم زيدهم غضب، اللهم زيدهم هذوك يهود وهذوك فاسقين، عقلتوا عليه؟ واخا. المهم منين جاو الناس الجامع المسلمين كاملين دعاو فيه وقالوا له انت راك منعول عند الله عز وجل، وانت راه درت حاجة سيئه وخايبه، هادشي اللي كتشفى نتايا في صحاب الزنزان راه حشومه عليك. شنو دار؟ جا كيبكي وقال لك انا الدعوات ديال خوتي المغاربة وانا انا راه خرجوا عليا وانا مريض بالسرطان. هذا راه فات، هذا دابا اللي كتشوفوا فيه نتوما، انا نسمعكم، هذا راه فات الشيطان، راه ما خليت الشيطان ما يدير، الشيطان غير يمشي بحالو، انت راه فوت الشيطان. هادشي اللي كدير انت راك فوت الشياطين. سمعوا خوتي سمعوا. المخزن واش يعمل؟ لازم يقتل الشعب هذا ويجيب أهله اليهود والماسونيين وهذوك يجيبهم من المغرب. ودابا سمعتوه ياك سمعتوه؟ اذا انت ما خليت الشيطان ما يدير، الشيطان غير يمشي بحاله. شتي الشيطان بالنسبة في الجزائر غير يمشي بحاله. انا ما كنهضرش على الحرار، دائما الحرار هنا، انا كنهضر على بحال الحقيقيين هادو، هاد القوم الكاسحه، هاد القوم الفاسدة، بحال هاد الشيطان هذا. واش شنو خليت للشيطان ما يدير؟ ها؟ واش الشيطان اصلا راه مرتاح دابا، انت خدام في بلاصتو، انت داك النهار جاي كتبكي، انا جاي كتسب بعدا اولا، كتشف في الشهداء ديالنا لا حول ولا قوة الا بالله، دابا جاي كتهضر في المغرب، دابا جاي عاود، وكل مرة كتجينا بمقولة فريه، كل مرة كتجينا بواحد الحاجة اللي هي bizarre، يعني حاجة خارجه على النطاق. انت واش ما عندك ما تاكل؟ بلا ما تبقى تدخل لهاد الفيسبوك هذا وهاد اليوتيوب، راك غتخسر انت صاحبي، والله قسما بالله. خلي الشعوب على خير وبخير، الله ياخذ فيك الحق. انت مدمر اصاحبي، شوف غير كي داير، شوف غير كي داير، انت مدمر وباغي تزيد عاد. انت شيطان، شيطان على هاد الكلمات اللي كتقول، راك شيطان. حيت الله عز وجل ربما كاين الخوت اللي يقول لك لا ما تقولش شيطان، حيت الله عز وجل قال كاين شيطان الانس وشيطان الجن. اذا الشيطان الانس هو انت هو المغضوبين عليك الله، غير المغضوب عليهم الضالين، يعني هادوك خليهم مضلين. دابا انت مضلل وغادي كتسب في المغرب وغادي وفرحان وهز كتيفاتك واخا انت كشفت، والله ياخذ الحق في هادوك اللي كيطبلوا لك ولا كيكتبوا لك في التعاليق برافو وكذا، حتى هادوك راه موسخين بحالك، راه كنشوفوا التعاليق ديالهم، حتى هادوك راه اكبر مجرمين في العالم، هادوك هما الشياطين. علاش؟ خاصهم ينبهوك ويردوك الخير، يردوا لك عقلك، لان ما بين الجزائر والمغرب غادي يكون واحد النهار غادي يجيو وغادي يتصالحوا ويكونوا خاوه خاوه، ولكن انت ما بغيتش نقول لك واحد الهضرة، انت راه غادي يدخلوا عليك المغاربة حتى للدار، راه غادي يدخلوا ليلك ديك الساعة. شوف شكون ياك ما حسب كتجي تبكي انا مريض بالسرطان وخوتي، والله الا عرفتك شيطان يا ولد الحرام في عيلك، انا ديك الساعة انا عرفتك شيطان غير كتكذب، ما عليك الله، الله ياخذ فيك الحق، والله الا عرفتك غير كتكذب. دابا كل مرة خرجنا بفيديو المغاربة كيضحكوا عليا، قال لك المغاربة داروهم لنا الله غير عليهم، ها حاشا اللي كيشوفوا سير تحرك، انت راه مازال خصك واحد 20 عام ديال السرحه نتايا، 20 عام ديال السرحه، واللي جبد لك ودنك باش تفيق. انت راه غير واحد المصمك، انت واحد البوالي وداير راس هنا فيك، سير تتحرك.